منفذ الشي بالعمارة. حاليا سيارات ماكو والعالم قاعدة بالشارع وسيارات ماكو. الناشد هيئة الحشد الشعبي، الناشد القوات الأمنية، محافظة ميسان، ناشدهم يجيبون السيارات، وسائل النقل، نقل هاي الزوار اللي بالشارع القاعدين. اخوتي لا حد يقصر، اهل العمارة، اهل الكرم، نريد الغيرة مالتكم. ذول خدام الحسين وينهم؟ هنا الخدمة الحقيقية، خدمة هاي الزوار.